تلي بالطم ويختلف حتى الماي. شفت شلون بيهن ذني؟ ايه طبعا حاب غير حاب شاشي. ابو ليش ابو رشا بس مضبوطات. مضبوطات الورا على القدام. ثمانينات يبتشن 89. ما اكو حاب وين ما كانت حاب وين. بس مو تجيش خواتي تهور مين. انت مالتك طويل؟ شلون القوم اللي يا؟ مالتك طويل لو لا؟ صحيح. ها؟ صحيح. اكيد؟ والله لو يفجرون من نظر صدام. طبعا. يلا خلينا درقعنا موال مال هذا. ايش بيك ابو رشا؟ لا عسكرية مو زين. ابو رشا العسكرية مثل الراد. موال حلو على ذوقك الريد. مال انت لك بالبكر مو؟ حلو. ها؟ اي وين بالبكر؟ انا بالجدي يمكن بالبكر اللي حجية نعرفها. يمدانه. يمدانه. ابو رشا موال حلو. هذاك الدجاج مصيبة مصيبة. موال حلو حلو حباب. ابو رشا رجعنا موال حلو ابو رشا. كنت ما ينكحب وين. هسه ادرك. أصيلة جميلة إلى أنت عراقية أصيلة وجميلة.